السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم؟ هعمل معاكم النهاردة وصفة الأكلة أنا عن نفسي بموت فيها، ولما باكل بره بتكون حاجة أساسية في الأوردر بتاعي، وهي الجريلد تشيكن مع الوايت صوص. الأحلى من كده إن هي بتكون في البيت أضمن، لأن دايما الأكل الجاهز مش بيكون مضمون، بالذات لو عندنا أطفال. فأحلى حاجة إن احنا نعمل لهم الأكل الجاهز في البيت، وممكن كمان نعمل لهم أجواء المطعم جوه البيت. وقبل ما نبدأ بقى ما تنسوش تشجعوني بلايك وتشتركوا في القناة لو لسه مشتركتوش، وفعلوا الجرس عشان يوصلكم كل جديد. ويلا بينا. أول حاجة هنجيب صدور الفراخ وهنتبلها بالملح والفلفل بعد طبعا ما نغسلها ونقطعها بالسمك اللي يناسبنا. بصراحة أنا اللي مقطعة الصدور دي، فهتلاقوا بقى حتت كبيرة وحتت صغيرة وإن شاء الله بظبط. وبعد كده هنجيب طاسة ونمسحها بالفرشة بالزيت، وبعد كده لما تسخن قوي هننزل فيها الصدور. لازم تكون سخنة عشان يحصل صدمة، يعني عشان الصدور ما تنزلش المية بتاعتها، عشان تفضل مش ناشفة، يعني لما نيجي ناكلها ما تكونش ناشفة. بعدين لما لونها يبدأ يعمل الدرجة دي نقلبها. طبعا لو في طاسة جريل هتبقى احلى بكتير. وبعدين بعد بقى ما خلاص استوت، طبعا انا يعني مقصرة الوقت بتاع الفيديو، بنزل عليها فصين توم مفرومين، وهنزل دلوقتي قطع زبدة صغيرة، لان دول بينكهوا الجريل جدا، حتى مع الجريل اللحمة بيبقوا حلوين قوي. بعدين سبتهم بس شوية مع الزبدة والثوم وطلعتهم. دلوقتي هنبدأ نعمل الصوص. زي ما شفتوا الفراخ ما خدتش وقت خالص في السوا، طبعا انا مقصرة وقت الفيديو، بس الفراخ يعني بتاخد 10 دقايق 12 دقيقة بالكتير. طبعا هي بتكون على نار عالية، بعدين بنهدي النار عليها. بعدين حطينا معلقة صغيرة من الدقيق وكوباية من الحليب. بعدين بضربهم كويس بالمضرب عشان ما يبقاش فيه من الدقيق كلاكيع. وبعدين بحط شوية من الكريمة اللباني او اللي هي كريمة الطبخ. لو مش عندكم ممكن تستكفوا بالحليب. ودي ليمونة كاملة عصرتها، وحطيت فلفل اسود وملح. وبعد كده لما الصوص بدأ يغلي ويعمل قوام كده تقيل شوية، نزلت فيه الفراخ بس يسخنوا مع بعض. بعدين بنخرج الفراخ وبناخد الصوص الزيادة ونصبه على الفراخ. هنا بقى بعد ما قدمناها، انا كنت مقدماها مع مكرونة ريد صوص، ممكن تقدموها مع مكرونة وايت صوص برضو. وعاوزة اقول لكم كده شوية ملاحظات نسيت اقولها لكم المرة اللي فاتت وانا بعمل المكرونة بشاميل. كنت اقصد ان انا بالصينية ان هي ما تبقاش يعني ان هي انا كنت عاملة في صينية ألمونيوم. قلت ساعتها ممكن تيفال، ممكن جرانيت، ممكن اي ماركة عادي. قصدي بمعنى ان هي حتى لو هي في ماركات كده بتكون الصينية رفيعة قوي، يعني سمكها مش كبير، فده بيسبب في ان الحاجة اللي فيها لما بتتعرض لحرارة وقت طويل بتتحرق، او الحواف بتاعتها من تحت بتتحرق. فانا كان قصدي ان المكرونة البشاميل مش بتحتاج صينية
واو يعني، عشان هي اصلا مش بتحتاج ان هي تتعرض للحرارة وقت طويل. احنا بس بنعمل وش وبنسخن المكونات اللي بردت، لان احنا بنكون عاملين طبعا اللحمة من بدري والمكرونة من بدري، وبعدين بنعمل البشاميل. دي اول حاجة. تاني حاجة، البيض اللي على الوش لو هتعمله صينية صغيرة او وسط كفاية بيضة واحدة. انا كنت عاملة بيضتين لسبب ان الصينية بتاعتي كبيرة قوي، فبتحتاج بيضتين. كمان قلت الحليب ما يكونش بارد ولا سخن. بعدين قلت انا كنت مطلعاه من التلاجة، في ناس فهمت ان هو من التلاجة يعني على طول ان احنا نعمل بيه. انا قصدي مطلعاه من التلاجة يعني قبلها بشوية، معلش ان انا ما وضحتش. يكون راحت منه البرودة، ان هو بقى بدرجة حرارة الغرفة يعني، بعدين بستعمله. في ناس بتدفيه كمان، بس انا بحب استعمله كده. حتى كريمة الطبخ برضو بعمل فيها كده، بسيبها بره يعني، وانا مثلا ببدأ اعمل اللحمة بطلعها. كمان ملحوظة، لما تيجوا تقطعوا بقى المكرونة وتقدموها، اصبروا عليها بس شوية تبرد، لان هي لو لسه سخنة جدا وقطعتوها هتحطوها في الطبق هتبقى يعني مش تبقى قطعة على بعضها، هتعملوا بقى لحواسة السنين. في ناس بتحب تاكلها بالطريقة دي، انا نفسي بحب اكلها بالطريقة دي. بس انتوا لو عندكم عزومة او يعني عايزين شكل الاكل يكون جميل في التقديم، اصبروا عليها بس شوية تبرد، وهي من جوه مش هتبرد قوي، بس تهدى، بعدين قطعوها عشان تطلع معاكم القطع على بعضها. وبس كده. يا رب يكون الفيديو عجبكم، واشوفكم الفيديو الجاي.